واش la famille؟ جيناكم فيديو جديد، نهار جديد وحاجه جديده. اول حاجة ما تنسوش لينا like، subscribe، commentaire، بارطاجيو، تفاعلوا مع الجرس باش اي فيديو لحناه يوصلكم نتوما الاولين. la famille، غتقولوا الفيديو اليوم شنو شنو فيه؟ كاين فيه؟ بغيت نقول لكم اللي كيدير كومونتيرات بزاف، ماشي واحد، ماشي جوج، ماشي ثلاثه، وكثر من خمسه، الله يرحم ليه الوالدين. وتا اللي كيدير commentaire واحد، الله يفرج عليه. واللي كيدير j'aime اللي هي like، الله يخلي ليه ميمتو. la famille، تقولوا الفيديو اليوم شنو هو كاين فيه؟ بنتو لي مجموعين غير نتوما بثلاثه. وشنو معنا اللي هدايه. دايرة زيف حياتي. هداية وليت كنخلي لها شعرها مطلوق، وليت كندير لها غير ديك الباندا ديال اللي كتجمع، كنخلي لها شعرها مطلوق. فيما تشوفوا la famille اميره دايرة الزيف، واخا بابا، عرفونا. غتعرفوا كاينه شي حاجه، كاينه كاينه ديال قصريه. الطياب والبلباله والروينه. شوف اليوم شنو غديري دابا؟ كاينه اليوم كاينه اكله على قد الحال وكاينه العجينه. غنقولوا لهم، عرفتي علاش نقول لهم؟ خاصهم يبداو يعرفوا من البداية. المهم البنات، دابا اشرف يلاه جا من الخدمه. قررنا اننا غادي نديرو عديسه تشهيناها البارح، وغنعجنوا معاكم خبيزات ديال خبيزات الدار. ديال الدار، وغيطيبوا في هاد الفران. وشحال ما عجنات اميره من ياما الدرب كبير، واول عجينه ليها في هاد الدار الجديده. لا، عجنت معاهم شي نهار. هنايا؟ آه. الخبز. لا، عجنت معاهم البيتزا يا ربي. يعني la famille، دابا غتشوفوا كل شيء على عينيكم. اش غنقولوا لكم؟ ما تبقى خليكم مع الفيديو. وما تمشيو وما تشوف ما تشوف اميره الفن. المهم دابا اول حاجة البنات غنبداو بالعجينه هي الاولى، حيت العجينة كتشد شوية الوقت، اما العدس راه دغيا كيطيب. المهم عندنا هنا مولينيكس، غناخذ ثلاثة الكيسان ديال الماء دافي ديال العنبه. ديال العنبه ولا ما كانش ديال العنبه؟ ها؟ لا، ضروري يكون ديال العنبه. ضروري؟ آه. علاش ضروري؟ زعما غيطلق فيه العنب تما؟ واعر هذا la famille، قسما بالله. غير باش يشدوا العبار، فهمتي؟ جوج، عندنا هنا ثلاثه. ولا ما كانش ديال العنبه ما يمكنش. عندنا هنا ثلاثة الكيسان ديال الماء دافي. بلاتي دقيقه، غناخذوا زيف باش نمسحوا الكاس باش ما تشدش لينا ال force في فينو، يا ربي ما يشدش لينا فينو في الماء. هداية اش كدير؟ غناخذوا هنا جوج كيسان ديال force، قلت لكم force، فينو. فينو. انا غندير لك بنتي دابا مني جوج كيسان ديال فينو. الكاس الاول. هنا كاس الثاني. الكاس الثاني مع جوج كيسان ديال الماء دافي. ديال الماء دافي. كديرهم في مولينيكس. ها نتوما la famille. هاد الخبز كيجي بحال الخبز ديال الزنقة اللي كيتباع عند ال pâtisserie، داك الشيء كيجي واعر. دابا غادي ناخذ الخميره. غنشوف. الخميره. الخميره. غادي ناخذ معلقه كبيرة ديال الخميره. ناخذ قياس نزيد اصلا تحت تخوى. صافي، معلقه كبيرة ديال الخميره. معلقه وحده. معلقه كبيرة ديال الخميره، وغادي نديرو معلقه ديال العسل غير شوية. حتى هي كديرها مع غنديرها شوية. تا تسالي وقولي لنا شنو درتي تماك، صافي؟ شكون؟ في هذيك مولينيكس. ايوا. هداية بابا. صافي، كيف قلت لكم البنات، عندنا ثلاثة الكيسان ديال الماء دافي. ثلاثة. وجوج كيسان ديال الفينو، معلقه كبيرة ديال الخميره، شوية ديال العسل. دابا غادي نطحنوهم. القصريه راه غسلتها ومسحتها. سخفتي؟ سخفتي. سخفتي؟ اش كنتي كديري انت بالسلامة؟ انت اش كنتي كديري؟ منين سخفتي؟ انت منين سخفتي اش كنتي كديري؟ غنطحنوهم دابا في موليني. سمحوا لنا على هاد يجي بحال العصير. لا تخافي دابا، بداية خافي. خاصنا نغسلو مزيان، فهمتي؟ هاي سالات، هاي سالات. خاصو تيطحن مزيان. صافي دابا ها غندورها انا، اجي من هنا نغسل. دابا من بعد ما طحن لينا الخليط ديالنا غادي ناخذ بانيو. ها انتم الصامين. لا بلاش، غنديرها من هنا direct. شوفوا كيفاش داكشي كيفاش ولا. معلقه، فين هي المعلقه؟ هاي انا نعطيها لك. لا، صافي غنجبدها. اش هذيك فيها العسل؟ لا بابا، لا تيتي، لا سدي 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 سدي. هدايا سدي ماما سدي. دابا غادي نشوف. ناخذو ماشي، دابا غناخذو الدقيق اللي هو force. دقيق. هانتوما البنات، داك الدقيق اللي شفتو فاش خملت معاكم اللي كان في ميكات وفي درتو هنايا. نخدم بهذا تيتقادى هذا ونجبد الاخر. بسم الله على بركة الله. دابا غناخذو. كون هزي شي بمعلقه في راسك. لا غناخذو، عندنا الكاس الاول. انا زيدي. شاده لهم العبار باش نعطيهم لا، العبار لا، لا اللي بابا. كندير. الكاس الاول. الكاس الاول درناه، ها الكاس الثاني. الكاس الثاني. البنات غتقولوا لي علاش ما غربلتيش هذا؟ déjà مغربلاه انايا، مغربلاه عاد باش درتو في ال soupière. الكاس الثالث. هذا الكاس الثالث. ها الكاس الرابع. هذا الكاس الرابع. شحال غديري من كاس؟ خمسة الكيسان. ها الكاس الخامس اللي هو الاخر la famille. دابا من بعد ما درنا خمسة الكيسان ديال الدقيق، دابا المرحلة الحاسمه. علاش درت زيت حياتي؟ باش ما طيح لي حتى شي زغبه البنات، حيت انا ما عنديش الزبده، ما عندي ما ندير، غندير غير شوية الملحة حيت ما عنديش الزبده. لا لا سدي داكشي. هدايا سد ماما، سد حبيبه سد. دابا غادي نعجنو العجينة ديالنا. علاش قلت لكم ديروا الماء دافي؟ باش دير لكم العجينه. انا ديما فاش كنبدا العجينة كنسمي الله، كنقول بسم الله. بسم الله. راه في اي حاجة، ماشي غير العجينه، ماشي غير العجينة امير. ضروري. باش لا، ربي ولا. كيسخن داكشي اللي بغيتي ديري كيف ما كان النوع ديالو. شوفوا la famille اميره. دابا تا كنجمع العجينة عاد باش كنبدا نعجن. خاصها تجمع كاملة. فراسك عمرنا درنا معاهم عجينه ديال الخبز انت عاجنه لهم. وعرفتوا اول البنات؟ مرة. راه انا بقيت كنتسنى اشرف حتى يجي باش يشد ليا الكاميرا باش ما تقولوش شديت لكم غا وجهي. كاينه الصراحة هي هاد. ويلا كنت بغيت نرد داكشي، قلت اللهم اختي خالي حتى يجي اشرف. شا كتنق بحال تنقصات. ضروري دابا هذه غتخرج لينا بحال قلتي، شنو دير دابا؟ هذه بحال قلتي غتخرج لينا 6 الخبزات. 6؟ بحال في بالله. ولكن انا ما غاديش نخرج منها 6 الخبزات، غادي ندير جوج كبار، فهمتي؟ جوج كبار بركة، اش بغينا شي 6 حنا. هاديك امير. عرفتوا البنات انا قلت لكم واحد القضية، انا راه ضراني يديا، ها باش نقول لكم ما غاديش عليا. هدايا لا بابا. هدايا عرفتي علاش شديتك؟ عرفتي علاش شديتك؟ اش غندير لك؟ لا ولا اش غندير لك؟ اشرف قول لهم داكشي اللي واقع ليا في عندي اللي منفوخ ليا. شات سالات العجينة واش ديري اللقطة؟ نقول لهم هاديك. هانتوما la famille تقولوا اميره. ايوا. شي واحد تلقى تعطيه باش تقولي تعالوا. عرفتي هزيتي هذيك العجينة وضربتها مع القصريه بحال حالفه على شي حد. لا خصك العجينة خصها. ديرها تيبانو صباعك في العجينه. كيبانو صباعك؟ ما يبانش وجهك. غير بشوية اميره، اميره بشويه. وانا ضروري خصني نديرها حتى هي دغيا كتجمع، خصوصا الطريقة اللي كنديرها. قادي سميتو دغيا كتجمع ليا العجينه. سخفتي؟ لا والفه. حيدو هادي من هنا باش ما تبقاش مدرقاني. هانتوما la famille. تتولي تبان لكم بانها راه خفيفة ماشي قاصحه، شفتوها بحال هكا. خفافت يعني دابا هادي خفافت. شنو غديري دابا؟ غتبقاي تعجني؟ بلاتي. لا بابا لا هداية. ايوا la famille هانتوما كتشوفوا اميره مرونة وغاده مع العجينه. ضروري انا ديما هادو لي الجنان. الصراحة حسن عوانكم على الدريات والعيالات، اقسم بالله. عرفتي باش تبدا تعجن بحال هكا وتبدا، راه الله يحسن العوان والله. لا يخطيكم علينا، اقسم بالله تا كندوي بصح. عاسر كاع اليوم تنوض عليا كدا، ولكن حتى انا اصلا تشهيت الخبز ديال الدار. شنو ورا شحال ما كليناه؟ طلع لي خبز الزنقة في راسي ما نكذبش عليك. اصلا خبز الدار صحي. La famille انا نقلب لكم كاميرا. La famille اقسم بالله ما نكذب. اميره الله يعطيك الصحة، اقسم بالله راهي باقا كتعجن الخوت وانا واقف مقابله هنا بحال شي والله ما نكذب عليكم صراحة. حسن عوانكم الدريات والعيالات والامهات ديالنا، راه هادشي غير شوية من بزاف اقسم بالله. La famille تقولوا لي علاش كتحلف بزاف وكذا، راه انا فهمت. اللي عنده والديه الله يخليهم ليه ويطول ليه الله في عمرهم، واللي عنده وليداته الله يسهل عليه ويخليهم ليه يا ربي، واللي عنده مرته الله يخليها ليه ويحطها تاج فوق الراس. راه الدوام لله سبحانه وتعالى. هادشي اللي غنقدر نقول لكم. اميره راه باقا كتعجن وقلبت لكم كاميرا باش نقول لكم هاد الكلمة هادي. ونشرح لكم حاجة اخرى. اميره عندها هاد البلاصة هادي اللي من هنا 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 منفوخ ليها، واش من العصاب واش من stress واش من ما عرفناش اقسم بالله. حتى شي نهار ماشي حتى شي نهار شي المهم ندا ندوز لها ان شاء الله، حيت ضروري خاصها تدوز ياك امير. ضروري اقسم بالله توجد شي حاجة يا ربي ونديها وتشوفوا كلشي ان شاء الله بعينيكم، وغتشوفوا الفيديو وغنحط لكم كلشي. نطلبوا من الله الشفاء الا كانت شي حاجة، ونطلبوا من الله التيسير وربي يسخر في اي حاجة تمنيناها في حياتنا. بداية لا ماما لا لا بابا لا لا لا. ايوا اميره فين وصلتي؟ زدت شوية ديال الماء فهمتي. او واو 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 واو. عرفتوا la famille كيفاش كتورك على ديك العجينة؟ ديك العجينة طلبت الله سبحانه وتعالى. دابا اميره بقات فيا العجينة بارك الله. الا ما سكتيش غادي العجينة نعجنك. اذا كتضحك على بابا. بابا البنات قولوا لي هداية شحال فاش وليت كندير لها بحال هكا واش مزيان ولا لا؟ راه من البارح وليت كندير لها بحال هكا. شوفي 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 بابا، اجي شوفي بابا، شوفي اجينا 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 بابا. يا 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 زين ديال بابا. La famille غتقولوا التريكو هذا، قولوا لي كي جانا التريكو، حيت اصلا التريكو هذا عندي من شحال هادي عمرو ما لبسو، عمرني لبستو ورشقات لي عليه اليوم بان لي في الماريو وانا نجبدو ولبستو. قولوا لي la famille كيفاش جاني التريكو، وراه هذا ما كاين ما جانيش من هنا الصراحة ما نكذبش عليكم ياك امير، هذا ما جانيش من هنايا وجاني من بلاد بعيدة وبقى عندي وبقيت محتفظ عليه. الله يرحمك اميمة ديال اميره يا ربي. وقلت الله اش غنجبدو اليوم وغنلبسو وغندير به معكم فيديو غتشوفوا كلشي على عيني. ايوا la famille دابا انا غنقلب لكم كاميرا باش نكمل معكم اميره وما نبقاش انا شادكم بالهضره، خليكم مع الفيديو وما تمشيو. اميره ماذا طوماده. دابا عجلنا العجينة ديالنا هانتوما شوفوا كي دايرة. انت جايه؟ جاية. يلا سير بابا تجي، يلا. سمعتوا la famille هدايا؟ زويته بحال هكا، ندير شوية الزيت. ها الزيت عادي هادي. الزيت عادي. علاش كديري لها زيت باش تبقى مجموعة؟ تخمر على خاطرها. صافي، دابا غادي نغطيوها. ضروري. ضروري باش تخمر على خاطرها. بما لقيت العدس ديالنا يطيب غناخدو من هكا. شوفوا هنا. انا راه تابعه la famille، تابعه ها جبدات الميكه. ناخدو من هكا. صافي، غندير هاي لها هكا باش العجينة. تخمر على خاطرها، فهمتوا؟ ها هي العجينة، اخيرا غناكل الخبز ديال الدار. عشا اشرف، واحد الحاجة كنقول لك ديما خصني ناخذها وما خديتهاش. شنو؟ المدلك. ان شاء الله. عرفتي على دابا رانا دابا غنعجن، ما عنديش باش غادي ندير بالمدلك. ماشي مشكل. خصني ضروري المدلك، ولكن ماشي مشكل نعديو باش ما كان. دابا غادي نغطيو العجينة ديالنا حتى تخمر على خاطرها، نخليوها تقريبا واحد ربع ساعة بحال هكاك. دابا غادي ندوزو باش نصاوبو عديسه ديالنا. نخليو الخميره هنا، نجبدو دويميله. حتى انا واشرف وهداية ما نكثرش، نديرها شوية. عادي كتري، ما ندير تعرفي. في هاد الكوكوط ولا ندير في هادي؟ ما تعرفيش شي حد. ها؟ ندير كوكوط صغير ولا ندير هادي؟ ما عرفتش، انا قلت لها كوكوط صغيرة مرات. غير ديري هذيك. هادي. قال لك شوفي، هذا كان كيقول لي الوالد ديالي، والوالد ديالي شكون اللي كان كيقول لي؟ الوالد ديالو الله يرحمه. اللهم يشات وما يخصش. وما يخصش. قال لك ناكل ونشبع دابا، ياك؟ vrai. باش الا ما تموت شبعه. vrai. دابا البنات غناخذوا البصله. انا بقات عندي من ديك النهار قردناها، درنا العشاء وبقات، قلت لها ما نديرها في الفريكو ما تضيعش. غنديروا شوية زويته. ما تضيعش la famille، الصراحة الحاجة اللي ما تضيعش الخوت، اقسم بالله تا. درنا هنا شوية زويته. دابا هنا غناخذوا البصله. كانت في فريكو. غديرها تما باش نديروا شوية البصله. انتم la famille. صافي، غناخذوا هنا. ها هي ملي غدا طيب دابا غادي تشدو. غندو. شنو خديتي؟ غنديرو هنا دابا المطيشة. البنات، انا خاصني مطيشه ديال عرفتي اش قالوا لك؟ قالوا لك هاد المطيشه هادي درتها في فريكو. قال لك منين تجمد جبديها وقطعها اطراف وديرها في دابا باش ما البنات تبقاش شاده داك l'espace. دابا البنات غادي ناخذوا مطيشه. معلقه. حتى في خبارك انا راه خاصني مطيشه اخرى عادية. انا حيت دابا ما عنديش خديت بهادي، انا كنديرها على حساب العبار. صافي، حيت نرجعوها للفريكو نحيدوها من هنا. ايوا اميره شي صعيب صراحة الخبر كيجيني ساهل دابا، حيت انت دابا باش نقول لك علاش كيقول. شوفوا ضروري اميره خصها تمسح شي حاجة، ما خصهاش. علاش كيقول لك واحد المثل، الراجل ما يعرفش بحق المراة. ماشي ما يعرفش حق المراة، بالعكس. ماشي ما يعرفش زعما ديك التماره اللي كدوز غادي تجي صعيبة، ولكن واحد غادي لا يقدر يحس. علاش؟ عرفتي علاش؟ اش كاينه امو كبرات واش فهمتي؟ لا، وكاين اللي كيقول لك لا راه داكشي ساهل. شوفي حتى حاجة ما ساهله، راه كلشي صعيب. راه غير باش تنوضي وتجمعي الدار وتصاوبي الفطور وتصاوبي الغدا وتصاوبي العشاء وتعجبي. الدريات اللي غيفهموك امير، الدريات. غنديرو شي قزبر ومعدنوس. لا ماشي شي حدا جاب لي ما كنديرش قزبر ومعدنوس في العدس، انا كنديرو. كاين اللي ما كيديروش، ما عرفتش انا. لا كاين كل واحد فهمتي اميره؟ كل واحد وكيفاش كطيب بطريقته. دابا هنايا درنا قزبر ومعدنوس ودرنا البصله ودرنا مطيشه. واي طريقه طيبوا بها الدريات ولا هذا مزيانه. يعني فهمتي كل واحد زعما والطريقة. هدايا راه ليا ماما بريكه، راه ليا ماما، هاي ماما الله يرضي عليك. دابا غادي نديروهم فوق البوطه يطلقوا واحد شوية باش نديروا لهم العطريه. هانتوما شوية الزيت شوية البصله. كيبان لي والو، رجع شوية اللون. ومطيشه. حنا حيت ما عندناش مطيشه الاخرى قررنا اننا نبديو هادشي اللي عندنا. غنزيد شوية ديال الزيت باش يطلق. ضروري الزيت غيخليه يطلق. ياه. لا باش غادي نديرو العدس. دابا العدس ما عرفتش العبار اللي غندير شحال. خصو بعدا يتنقى. اش نقول لك؟ فين هو العدس؟ فين؟ انت شاد كاميرا. اش اخويا، حط التليفون في ال ring light وزيد باين القليل. ياك المرضية اياه. هاكا نضحك البنات. راه منقي لك، ولكن والله حتى شي شعيان. لا ويلي، شنو؟ قسما بالله. معاك ويلي. الله حفظك المرض. الله يستر هدايا. هاكا الضحك ولا صافي. ماشي شاف كلشي ياك. قالت لك لا. لا، عاد تمشي سيري دير، قال خصك تحيدي les couches، صافي بركه. والسكاته خصك تحيدها بنتي او بركه. لا بركة السكاته، شوفي فيها السكاته خصك تحيديها. ها انت تفحتي دابا، شتي دابا اش درتي؟ شوفي فيها، شوفي فيها السكات خصك تحيديها. لا ما قلناش تحيدها دابا، ابقى دايرها شوفي من بعد. تعال من بعد. قلت لها خصك تحيديها. ويلي. علاش خوتي داكشي فلان؟ قالت لك انا غنجمعها بابا. انت اش كديري تما؟ انا كيفاش ليه؟ اش؟ هانتوما la famille، لا تحيدي الدم الشاكي ولا دغيا دغيا. دابا غادي نديرو العطريه باش نرميو العدس ديالنا ونرويو ونخليو. غادي نديرو شوية ديال السكينجبير. ها المعقول بدا. نديرو شوية ديال السكينجبير. اجي ولا نمشي نشوفو القياس لا نولي. ولا معلقه جوج معالق، ماشي الكبار. صغيرة. معالق صغار la famille. درنا معلقه ديال السكينجبير، غنديرو الخرقوم. ومعلقة جوج. شنو اخر دابا؟ غادي نديرو شوية ديال الكمون. واحد. انا كيعجبني الكمون، انا كنموت عليه. كمون. وغادي نديرو شوية ديال البزار. هي ملي كتهز la famille العطريه من ديك شوف شحال ديال البزار درتي؟ شوية حيت البزار حار. شنو؟ ولا الموس هذاك الشيء اللي بقى صافي كملات. غادي نديرو البنات الثومه بودره. انا كتعجبني، كتعجب حتى اشرف. واعرة الثومه. غادي نديرو الثومه شوية الخلاط، نزيد شوية صافي. دابا غادي نديرو شنو اخر نسيت؟ كامل درت كلشي. التحميره. واخا بابا واخا. نديرو شوية ديال التحميره صافي. وواحد العطريه كنت خديتها، ما عرفتش داك السيد اللي باع لي قال لي هاد العطريه زوينة الا بغيتي طيبي بها. هادي هي هاد العطريه، ما عرفتش شنو قال لي، شنو سميتها هاد العطريه. الثومه هذيك بحال الثومه. لا لا ماشي الثومه. ياه. قال لي هادي عرفتي شميت ريحتها دابا عجبتني. حاجة اخرى اللي نسيتها هي البصله. شوفوا البصله poudre la famille. هي انا كنموت على البصله وداك الشيء. ديري منها بزاف ما يمكنش. لا لا oui ما انا طيبين المحمر. واعرة هذيك والله حتى واعرة. ريحتها فنه صافي. دابا غادي نخلطوا هادشي هكا. ماما نشوف. مليحة. ندير شوية الملحة. انا غندير الملحة دابا، غندير قياسي. حتى انا بانت لي مسوسه، وديك الساعة راه غادي نزيد فاش نروي ندوق، ديك الساعة راه غنشوف. لا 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 صافي. شاده عارفه العبار. لا شحال اللي جا من ديك البلاصة يمكن ياك. دابا من بعد ما شحروا لينا شنو نقص على البوطه، درتها مهيله. دابا غادي ناخذ العدس ديالنا. خصني ناخذ ضروري سينيه بعدا هي الاولى. la famille طلع لي stockage التليفون. المهم ها نتوما، ها هي دابا غادا تنقي في العدس ياك امير؟ شنو غنقولوا لهم؟ نقيتو دابا غنغسلو صافي باش نرميه. شو اصلا نتوما la famille. هو ضروري خصك تعاود تحرك. دابا غترميها la famille. شوفي في امل دابا غنغسلو هو الاول صافي. غادي نرميه دابا وغادي نروي صافي باش نخليه يطيب على خاطرو باش ندوزو للعجينه، حيت العجينة راه دازت ربع ساعة ديالها. واش نقول لهم؟ شتيها؟ عاد شتيها كيف؟ اجي تشوف قبيلة كي كانت كتبان في الفيديو كانت كتبان صغيره، شتيها كيفاش كتطلق. واش نقول لهم دابا؟ بلا ما نقول لهم خليكم مع الفيديو حتى صافي غنصفيو وغنرميه دابا. سيري. ولا عرفتي اش غدير؟ خليكم مع الفيديو ما تمشيو فين. غنغسل العدس ونرميه نروي نخليه يطيب على خاطرو، حيت هو عنده تا هو واحد ربع ساعة وغيطيب، لا تعطل كاع 20 دقيقة صافي باش نرجعوا للعجينه ديالنا. المهم خليكم مع الفيديو وما تمشيو. la famille حنا رجعنا لكم بعد. شوفوا تبان لكم رطبه. دابا غنجيبها هكا، شتيها كنجيب. تنقصي كنصحاب شي واحد في الزنقة داوي. انا كيصحابني شي واحد في الزنقة. هانا شوف انا نقص كيف نقص. ها انا. زعما انا اللي نقص. دابا حيت البنات عندي غير طاوه وحده ما عنديش طاوات، غادي نضطر انني ندير بحال قلتو ندير ثلاثة كبار. سير على بركة الله. بسم الله. ها الاولى خصني نديرو قد الثانية، ها الثالثة. كتمعني في ديك العجينة. شاكي خصها تجي العجينة الا فلا. الا فلا واعرة العيبان الا فلا. ديري ضربه على ديك بايبه ما فهمتش. بابا. اش كديري لنا يا شي كتحل لينا في هادشي زعما وما فهمتش. البلبال. تبارك الله عليك. فهمتي؟ نقص يا بابا، نقص ونقص يا بابا التليفون. اذا عندنا ثلاثة خبيزات كبار. اذا نقصي مامي، نقصي حبيبه. اذا عندنا ثلاثة خبيزات كبار. دابا هدايا خصها تحيد لي من هنا اشرف. اري لي كرسي هنايا. هدايا سيري حدا ماما بابا، اجي هنايا. ها انتم la famille. سيري حدا بابا. هما ما شاء الله تبارك الرحمن. هاي العديسه راه غاده. فهمتوما؟ هادي درت غير على قياسي انا واشرف وهدايا، فهمتوما؟ شنو باش واللي بقى راه نتعشاو به. برافو ماما. حاجة غادي تقولوا المدلك منين؟ مسكين السيد اللي تحت. اجي على حدا البوطه. اشنو؟ السيد مسكين اللي مكلف بالدار، مسكين حيت عنده حانوت لتحت، مسكين قلت ليه بغيت المدلك مع اشرف، مشى لي عند مول الماعن وما لقاهاش، لقاها ساده، ومسكين هو يقول لي وهو يعطي لينا، مسكين ما كيخسرش الصراحة، الله يسهل عليه. يلا هدايا بنتي يا ماما. هدايا، اجي نقول لك، اجي. الفران من الفوق ومن التحت. هدايا ولا ماما ولا حبيبه ولا هدايا؟ ضروري الازعاج، ضروري الروينه، ضروري. مالنا بشاري كبيرة. بعدي فلتي ولا تخاطب معاك. هدايا. شوفي يا ماما خايبة. راه الفران. لا جاش. فوفو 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 هنايا، انا فوفو هنايا. بريكه. شوفي. لا عرفتي انا خايفة، انا راه كتخلعني، انا ما كنبقاش تجي لي هنا. شوف. ايه هربي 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 هربي. شوف انا فاهمي اش كطل. يلا حيدي راسك من تشمه. هدايا. صافي. يلا سدي داك الفران امير على الدريه. بلاتي اشرف، دابا غادي نخليو بما شعلنا الفوق راه شوفي تما سخون، راه غتحرقي، انا كنقول لك هاي الدوري تما تتولي محروقة. شوفي ماما كيفاش كتعجن، شوفي ماما كيفاش كدير العجينة باش انت تولي تعجني. واش كتسمعينا هدايا؟ دابا راه لاصقه فيه ما عرفتش بها. غنديرو شوية ديال الزويته. لا ديك العدس. راه حنا ماسحه البنات، باش تعرفوا راه كلشي قبل ما نخدم ضروري ما لا ضروري بلاصة تكون نقية، ما يمكنش. ضروري. غادي نديرو هادشي. دابا هانتوما ديال الطريقة ديالي انا، كل واحد وكيفاش، انا ما عرفتش. كاين اللي كيديروا طريقه اخرى. غيجي بحال هكاك الخبز. مازال يتكبر. غنضرب. بسم الله. شوفوا la famille، شوفوا الطريقة كيفاش دايرة. الخبزة غادا وكتكبر. دابا غتوريكم الطريقة la famille. وغنكمل. وغتكمل بما طابون نكملوا لك، ياك امان؟ ضروري. غتجي قد هكاك صافي بخير. انا نوريهم واحد الطريقة كنديرها. لا لا بابا لا، ما عنديش dosoir، غادي نحاول ندير غير نص. لا با فرشيطه. لا من الفوق زعما. فرشيطه بحال اللي كيديروا صحاب الفرارن ديال الخبز. تبارك الله. ترى ما يمكنش، اميره والخدعه. نحاولوا ما نرقوش بزاف، فهمتي؟ باش ما يلصقش. دابا هو خمر دابا، ياك؟ صافي خمر. دابا ما شفنا داك الزوين، ها هو. ها انتم la famille شوفوا تبارك. غادي ناخذ اللاطه ديالنا. اش غديري في اللاطه؟ الزيت ضروري، الزيت ضروري. بالي مع العجين وبالي حتى مع العدس، بالي معاهم بجوج. وانا بالي معاكم كاملين، مبغيتش نفلت لكم حتى شي لقطة la famille. خذ يا ماما خذ. ها المعقول. الاولى، دابا غندوزو للثانيه. نفس الطريقة. نفس الطريقة. ايوا la famille شوفوا دابا غدير نفس الطريقة في الثانية والثالثة وغتدخلهم في الفران. لا بلاتي، انا نقول لكم شنو غادي ندير. انا بعض المرات كل مرة الخبز كيفاش كندير ليه. بعض المرات كندير ليه واحد، كندير واخا، بعض المرات كندير الفرشيطه كنديرهم، وبعض المرات كندير ليه بحال الطريقة يجي بحال الخبز ديال الزنقة. واخا ماما واخا. واخا واخا بابا، انا نعطيك دابا. شتي؟ شوفوا. اي والله يعطيك الصحة. شنو نقول لهم اميره؟ دابا غنقول لكم تخليكم مع الفيديو ما تمشيو، بما طابوا لينا الخبيزات ديالنا غنكملوا كيف شنو قرصتو، غنكملوا ندخلوهم الفرينين، وبما طابت لينا العديسه ديالنا ونرجعوا لكم. خليكم مع الفيديو وما تشوف. وامير وامير دايما كتبوس لي براسي، شوف كتبوس لي براسي. لا كرسي كرسي la famille. والبنات العديسه ديالنا طابت، ها هي العديسه. انتم شوفوا شوفوا. حلي شي خبزه. ها انتم درت جوج كبار. اش دارت لهم la famille؟ شو هادي درت، هادي كانت كدير، عرفتي الطريقة شكون اللي كان كيديرها ماما؟ الله يرحمها. حلي حلي بيدك بيدك. صافي حادي نشوف. بلاتي نوري اخويا خوتي وصحاباتي. باقي سخون. شوفوا كيجي هشيش. شوف شوف. ايوا اميره، هاي العديسه قرعه المناضه. بغيتي خبيز؟ هاي الهريسه. وهذا هو طيابنا المتواضع. كاين ولا ما كايناش اميره؟ نجلس انا واشرف، ما يمكنش ما تكونش انا. ها تمام. la famille، غنقلب ليكم كاميرا، كاينه ولا لا اميره؟ آه. خليك كون مع الفيديو. ما تشوف. la famille، ها حنا قلبنا شنو؟ كاميرا. بعدا بحال شي كي ولا عرفتي كي ولا ما يمكنش. كولي ماما، زوين زوين، good، عجبها. ايوا la famille، وصلنا. لا بلاتي. آه. شنو وصلنا؟ بلاتي الذوق، قال لك وصلنا. راه غندوق، راه غندوق، بسم الله. كاينش بطاطا ماما، كاين عديسه، هي عديسه حتى تاني. جا زوين، بصح زوين. تبارك الله عليك، والله ماشي حاجة مرتي كنشكرها. انا نعطيك معايا. وصلنا النهايه. ديال الفيديو. ما تنساوش لينا like، commentaire، تابوناو، بارطاجيو، تفعلوا الجرس باش اي فيديو لحناه وصلكم نتوما الاولين. ونتلاقاو غدا. في فيديو جديد. نهار جديد. وحاجه هربانه. وقولوا لي خبيزات ديالي كيفاش جاوكم وجربوا طريقتي. وتهلاونا في ريوسكم، ونتمنى من الفيديو يكون خفيف على قلوبكم، وتهلاو. I.